okay، تخيلوا معي تعملوا كبه نيه بالبيت ب10 دقائق. لا لا تتخيل، تابع معي هالفيديو لتشوف كيف عن جد هالشي بينعمل. خلينا نقول هي كبة التنابل. بتحتاجوا برغل ناعم منقوع بمي، وبتحطوا فوقه بصل مفروم مع مية بندورة وبتطبخوه منيح، وبتحطوا فوقه البهارات واللي انا حاطط لكم اياها تحت بصندوق الوصف، وبتحطوا فوقهم شوية دبس بندورة ومعلقة دبس فليفلة حدة او حلوة، هون ذوق شخصي اخواتي، انا ما دحشني. بعدين بنخلطهم مع بعض كتير منيح وبنتوجه فيهم، لا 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 لا، مو ماكينة الكبة ولا فرك بايدك، بحي الله خلاط. شوف قديش سهلت لكم اياها مشان ما تقولوا ما عندنا ماكينة كبة. لا حبيبي، شو ما كان بتحطه، بتكبكب، بتطحن، بيطلع معك هالمنظر الخرافي. نقطتين دبس رمان، تدعي له للبودي ويعطيك العافية، واكيد ما بتنسى ال like والحفظ. يلا ندوق، بسم الله.